مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم كامل une autre fois sur ma chaîne يوميات إيمان. جيسبر راكم كامل ملاح. كيما راكم تشوفوا اليوم خرجنا من لاكويزين، عينا من الضياف دونك اون با شونجي شويه. واش راح نديرو؟ كيما راكم تشوفوا عندي هنايا دي ميغوار، راح نخدموا لي بلاطو ميغوار اللي راهم طوندونس دايرين حاله في لي ماغازان، مي لي بري تاعهم سون تري شير. دونك حنا واش راح نسيو نديرو؟ نخدمو ان بلاطو ميغوار نفرحو روحنا افيك دو سامبل تروك وماشي غاليين كامل. اليوم راح ندير لكم دو زيدي، و اشاك فوا راح ندير لكم دي بلاطو ميغوار ان اوتر موديل اون اوتر ايدي جديده. دونك الا حبيتو تتبعوني وتشوفوا كامل لي زوتر موديل ديروا ابوني وفعلوا الجرس باش يلحقوكم لي فيديو تاعي. ان شاء الله راح نوريكم دو موديل. شوفوا لو بروميير هاوليك. J'ai pris le miroir fait 30 cm sur 15. تروحوا عند اللي يبيع السجاج والمرايات اللي يخدم السجاج، تقولوا له حبيت مرايا، تقولوا له شحال حبيتوا لي ميزور، شحال حبيتوا ديالهم لكم، حبيتوا كاري، حبيتوا مدوره، حبيتوا سو فورم دو كور ولا اوفال. باغ كونطخ كي تكون اون فورم هكا صعيبه يقول لكم نتوما خدموا لي في كرتونه، تخدموا ترسموا ان كور تقطعوه وتدوه له وتقولوا له قطع لي مرايا هكذا. انا هاد المره اخترت نديرها هكذا. شوفوا شريت هادو لي بوانيي من عند كنكايري وخديت لي ميزور تاوعي كيفاش يجوا هكذا. درت لي ميزور تاوعي كامل وطراسيت له لهذا اللي يخدم السجاج، درت له لي بوين وين يتقبلي تقبلي السجاج، تقبهوا لي جو بونس هادو لي 4 20000 والمرايه خدمها لي 25. فوالا واش راح نديروا البنات؟ هادو لي بوانيي شوفوا واش يجي معاهم. يجي معاهم هادو لي فيس باش تقدروا تفيكسيوهم في المرايه ديالكم. تحطوا هكا بواني تاعكم، ديروا هذا لو فيس هذا من الفوق، وهادو ديروهم من اللور باش تفيكسيو. دوك نسيي كيفاش نوري لكم. داكوغ شوفوا راني درت لي فيس تاعي في البوانيي، نحطو منا ندخلو فوالا هكذا، ومن بعد نقلبو باش نفيكسيه. فوالا شوفوا هذه لا رونديل نحطها هي الاولى، ومن بعد نجيب هذا ونديرو هكا في الفيس تاعي ونقعد ندور حتى نفيكسي بيان بواني تاعي، نزيرو بيان. فوالا فهمتوا؟ جيسبر فهمتوا ليدي البنات. هاي ليك كي ندور دوك ندور لكم المرايه تشوفوا لو بواني تاعي تفيكسا تري بيان. فوالا هاوليك لو بواني تاعي بيان فيكسي وسوليد، ما تخافوش كامل. هاي ليك ليدي. دوك انا نزيد ندير لو دوزيام ونكملوا لا ديكوراسيون تاع لو بلاطو ميروار ديالنا. هاوليك لو بلاطو ميروار تاعي بعد ما فيكسيت لي دو بواني. دوك واش راح ندير؟ راح نكمل لا ديكوراسيون ديالو. جا اشتي لا ميرسوري هاد لي ستراس هادو. جي شوازي هاد لي دومي سفير ولا لي دومي بول هادو دوري. نتوما خيروا لي ستراس اللي حبيتو، كاين بلان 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 دو موديل حتى تحيروا واش تشرو. انا جي بريفيري هادو. دوك نشوفوا كيفاش نصفوهم. عندي هاد لاكول سبيسيال فوالا، مي جو فو كونساي ما تشروش هذيك، يا اون اوتر ميور ماشي 6000 7000 وهنا ني با جون تلقاوها غريز. دوك نخليها لكم تشوفوا لا فوتو ديالها. واش ندير؟ ناخذ هاد لي ستراس نشوف لو بلاطو ميغوار تاعي شحال يسحق باش نقطع، شحال ياخذ لي. فوالا انا ياخذ لي هذا نقطع.
البنات درت هاد لاستيس باش نخدم بلوز علاس. حطيت هذا كاس ولا حاجه اللي حبيتو حطوها هكا، حطوا لو بلاطو تاعكم وبداو تلصقوا. داكور البنات تقدروا تيتيليزيو هذيك لاكول سينو كاريمون لو بيستولي باسكو هو تاني لي بلو براتيك اي ولاكول تاعو تلصق تري بيان تاني. وشنو ما تكثروش لاكول باش ما تبقاش تبان هكاك من الفوق. كي نكملوا يخرج الطرافاي تاعنا فيني. اون بليس ديروا غير بشويه ولصقوا، ما ديروش كامل لو تور بعد تنشف وما تلصق لكم. شوفوا راني ندير غير بشويه هكذا بلي بارتي ونلصق. فوالا انا نكمل كامل لو تور تاع لو ميروار ديالي ونشوفه. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا. نغفر زلا نوصل أهلا، لأن رمضان يجمعنا، لأن رمضان يجمعنا. لو ميروار تاعي بعد ما كملتو البنات شوفوا درت له كامل لو تور. انا شوي لو جونغ اللي يحب لا سامبليسيتي دونك راح نخليه هكا. جو فو با لو شارجي بزاف. نتوما تحبوا حاجه شارجي زيدوا هادو لي ستراس، تقدروا تزيدوا ديروهم هنا من الفوق. زيدوا ديروا هنايا من الفوق لو تور كامل، ولا تحبوا ديروا افيك دو كافيار. لا بروشين فوا راح نوريكم بلاطو ميروار بلو كافيار. تحبوا تزيدوا ديروا له دي بيي هكذا باغ اكزومبل. فوالا هاد لي بيي تاني تشروهم ناس صحاب لي مارسوري، تقولوا لهم برك رجلين تاع لي كوفر، ولا تحبوا هاد لو موديل. باغ كونطخ هذا قبل ما ديروا لي ستراس تاعكم لصقوه هنايا هكذا، ومن بعد بداو تخدموا. انا وعجبني هكا، راح نخليه هكا. جوست نيتوايي كامل لو ميروار تاعي بلانجيت ولا ببرودوي سبيسيال تاع الزجاج، وهاوليك لو بلاطو تاعي واجد. نديرو لو دوزيام موديل هذا. هذه المدوره جي شوازي نديرها بهاد لي ستراس بيوضه، سي دي دومي بول بيوضه. فوالا راح ندير لو تور من الفوق وندير لو تور منا. علاش نديرو لو تور هذا؟ باش نغطو لي ديفو، باش نغطو باش ما يبانش هاد الزجاج. نبداو ان شاء الله. هنا في الزجاج رايحه نوتيليزي هاد لاكول، ندير هكا شويه. فوالا ندير لاكول هكا في لو تور و نلصق لي ستراس تاعي هكا حتى نكمل كامل لو تور. شدوا توجور لانجات كي تكونوا تخدموا بور نيتوايي لو سوربلو هذا تاع اللصقه باش ما نخلوهاش حتى تنشف وتغسلنا الميروار تاعنا. انا نكمل كامل لو تور ونشوفوا كيفاش نكملوا لا ديكوراسيون تاعنا. فوالا شوفوا كيفاش يجي لو بروميير تور. دوك نكملوا نديرو منا باش نغطو هاد الزجاج، ونشوف هنا اسكو نزيد ان دوزيام تور ولا هذا يكفي. شوفوا البنات كيفاش راني ندير دوكا. باش ندير لو تور راني نخدم في البيستولي باسكو الي بلو براتيك. قلت لكم هنايا في لو كوتي نخدم به. فوالا نلصق كامل لو تور، نخبي هاد لي ديفو وما يبانش هاد الطرف تاع الزجاج. فوالا شوفوا كيفاش يجي. دوك نكملو كامل ونشوفوا لو ريزولطا. هاك الميروار تاعي بعد ما درت له كامل لو تور. شوفوا كيفاش جا البنات. دوكا عندي شوفوا واش عندي هذه تاع اسيات كسرت لي. نتوما تحبوا ديروا دي فيغين كيما هذه دي كوب هكا ولا كاس ولا حاجه اللي عندكم. انا راح نحطها فوقها ولا نلصقها ويولي عندي. شوفوا واش يولي عندي. يولي عندي ان بلاطو كومبلي. شوفوا كيفاش يجي. نستناو نوريكم واش يبان هكذا. يولي عندي
ان بلاطو هكذا. كيسوفي برك نلصقو مليح. نجيب هذيك البيستولي تاعي وندير اون كونتيتي امبورطونط هنايا قبل ما تنشف. نحط البلاطو تاعي ونزير. بنات جي رامني هاد لي فلور يتباعوا 10,000 في المتر. انا رايحه نزيدهم هنايا نلصقهم هكذا قدام بعضاهم. فوالا نديرهم كامل هكا. البنات هاي الريزولتا فينال تاعنا لي بلاطو ميغوار. جو فولي فو مونطري برك هذه لابليكاسيون parmi les applications تاع les plateaux miroirs comment on peut l'utiliser. راني دايراتو هنا pour les crèmes et les parfums. تقدروا ديروا هكا، تقدروا ديروا كيما هذا pour la présentation des gâteaux. تقدروا كاريمون تحطوه برك كوم ديكوراسيون في الصالون تاعكم ولا فوق لا طاب دو نوي، ما ديروا فيه والو. ولا تحبوا تحطوا فيه دي بوجي. هذا باغ اكزومبل نقدروا نحطوا فيه دي غاتو، كيما نقدروا نحطوا فيه كيسان تاع لاتاي يجوا هايلين تاني. فوالا جيسبر يكونوا عجبوكم لي زيدي تاوعي. ديروا جيم اي ابوني وفعلوا الجرس باسكو مازال كاين جديد ونوريكم دي موديل جدد اي دوطخ ابليكاسيون ان شاء الله. بقاو على خير البنات، لا بروشين.